اخذ هاي النصيحة حتى لا تطيح بهذا الخطأ الطحت بيه اني وربما هواي من الشباب. هواي توصل بالدراسة رابع ادبي، خامس ادبي، ثالث متوسط وتبطل. وليش بطلت؟ وشنو الفائدة؟ لا هو الكمل دراسة وراح تعين، وكل من تكمل دراسة قاتل على مود تعيين، لو تعيين لو ما اريد قاتل على موده، لو لا والله تقول انا اكره الدراسة بطل خامس ابتدائي. انا مو بس ما انصح على التبطيل، بس كنصيحة عم تكون مستقبلك للخامس ابتدائي. اذا مالك واس بالدراسة، انت اذا الدراسة تكرهها، بس اذا تتركها راح تتندم. بس المهم للخامس ابتدائي للسادس متكمل من عندها، قمت تعرف تقرا وتكتب، روح شوف لك مصلحة، صباغ، حداد، نجار، حلاق، شوف لك مصلحة. لا تظل والله عامل ويوم تشتغل ويوم ما تشتغل وبالاخير انت تندم. كمل لو من البداية لا تصل لهاي المرحلة حتى لا تضيع المشيتين.